وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي، يسوق العباد إليك الهدى وذنبي إلى بابكم سائقي، أتيت وما لي سوى بابكم طريحا أناجيك يا خالقي، ذنوبي أشكو وما غيرها أقض منامي من مقلتي، أعاتب نفسي أما هزها بكاء الأحبة في سكرتي، أما هزها الموت يأتي غدا وما في كتابي سوى غفلتي، أما هزها من فراش الثرى ظلام تزيد به وحشتي، ندمت فجئت لكم تائبا تسابقني بالأسى حسرتي، أتيت وما لي سوى بابكم فإن تطردني فوا ضيعتي، إلهي أتيت بصدق الحنين يناجيك بالثوب قلب حزين، إلهي أتيتك في أضلعي إلى ساحة العفو شوق دفين، إلهي أتيت لكم تائبا فألحق طريحك في التائبين، أعنه على نفسه والهوى فإن لم تعنه فمن ذا يعين، أتيت وما لي سوى بابكم فرحماك يا ربي بالمذنبين، أبوح إليك وأشكو إليك حناليك يا ربي إن إليك، أبوح إليك بما قد مضى وأطرح قلبي بين يديك، خطاي الخطايا ودرب الهوى وما كان تخفى دروبي عليك، تراني فتمهلني منة وتستر سود الخفايا لديك، أتيت وما لي سوى بابكم ولا ملتجى منك إلا إليك، إلهي من لي إذا هادني بجمع الخلائق يوم الوعيد، إذا أحرقت ناركم أهلها ونادت أيا ربي هل من مزيد، إذا كل نفس أتت معها إلى ربها سائق وشهيد، وجئتك بالذنب أسعى به مخف الموازين عبدا عنيف، إلهي إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد، عبيدك قد أوصدوا بابهم وما لي سواك إله العبيد.